ما يخدموش. الكرا خلص 200,000 فرنك في الشهر، يعطوني 1100، 1100. 30 سنة خدمة وظيفة عمومي، وظيفة عمومي السبيطار متوضاجة، وخرجت مالها خاصني غير الطلبة ما نطلبش سنيوة. المعيشة ما كاش، العدس واللوبيا ناضوا في كرشنا وما لحقناهمش. قلنا لنا خاصك تزيد 5000. 20 مليار في الخارج، 20 مليار في الخزينة. كل ما لازم نقول لك الله غالب، الجزائر راهي بخير، ما راهش بخير، ما راهش بخير، ما راهش بخير، ما راهش بخير. انا ابقى 83 سنة، بقى لي شهر ونموت. شي cardiaque انا في البيلة، انا ضايع، انا ضايع وضاع اولادي، ضاعت الامة الجزائرية كاملة. يقول لك المعيشة يا ولا انا يعطيني خير، هو ياكل لانكوس والحوس والبتاع، ولا يعطيني العدس، يعطيني العدس وما يلحقش.